السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهارده هنعمل مع بعض كيكه من الكيكات الجميله جدا التحفه. هي طبعا هنعمل مع بعض كيكه قدرة قادر. طريقه بسيطه جدا وسهله. طبعا هي ليها اسماء كتير بس هي مشهوره في مصر تقريبا والبلاد العربيه بالاسم ده قدرة قادر. هنعملها وهتنجح معاكي من اول مره، يعني لو انتي حتى اول مره تعمليها ان شاء الله هقولك ايه اللي يخليها تنجح معاكي وطلعها معاكي الطبقات بتاعتها بالشكل اللي انت شايفاه ده. هي مش محتاجة طبعا كلام. جميلة جدا جدا تحفة، طبقة الكراميل بتاعتها ناعمة وجميلة. هنعملها بكل سهولة واقتصادية كمان. يلا هندخل على الطريقة والمكونات، بس هنا عايزة اوريكم هي قد ايه الطبقات بتاعتها جميلة، يعني الكراميل معانا ناعم وجميل جدا، وكمان طبقة الكيك هشة وتحفة ولا أروع من كده. جميلة جدا تعمليها للضيوف بقى، تعمليها كده حاجة ساقعة ترطب على القلب. يعني هي مفيش أروع منها بصراحة، من الكيكات التحفة. شايفين؟ يلا ندخل على الطريقة على طول. معايا هنا هوت اول حاجه طاسه على النار، ويفضل طبعا تكون طاسه لونها فاتح، يعني استانلس المونيا، علشان بس تتابعي وتشوفي لون الكراميل. الطاسه طبعا انا مولعه عليها وموطيه النار، ومعايا كوبايه الا ربع من السكر الابيض، سكر حبيبات عادي بس يفضل يكون ابيض. تمام. هوزع السكر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، مش هقلبه، مش هاجي جنبه عشان ما يخرص، مش هبدأ أقلب فيه غير بعد ما يسيح منه كمية كبيرة بالشكل ده. هنا بوريكم المراحل بتاعته. يعني ممكن لو انتي عايزة تحركيه ممكن تحركيه بالطاسة أو الحاجة اللي انتي بتعملي فيها، ما تتدخليش بمعلقة دلوقتي عشان ما يخرص منك. يعني ممكن تقلبيه بالشكل ده، هوريكم كده، تحركي الطاسة كده. لما يسيح بقى كمية أكتر عادي قلبي. هبدأ اني اقلبه كده في بعضه، وبعد كده هبدأ بقى ان انا خلاص ما ينفعش اسيبه، لازم اكون واقفة ومتابعاه علشان ما يغمقش مني ويمرر. ولازم يعني الحتة ديت لازم تاخدي بالك منها، عشان هو لو غمق اكتر من كده هيمرر منك. هنا بقى معايا القالب اللي هشتغل بيه. القالب ده يا جماعة مش مدهون اي حاجة، طبعا تقدري تشتغلي بقالب بشكل غير ده او صينية عادية عادي خالص، مفيش اي مشكلة. انا القالب دوت مقاس 26. هبدأ إني أفضي الكراميل في القالب اللي هشتغل فيه، ودي أول خطوة وأول طبقة هنعملها. تمام. هنا بقى لازم نفضي الكراميل بسرعة، يعني ما ينفعش نتباطئ في الخطوة دي، لأن هو أول لما بينزل على الصينية أو القالب، طبعا الصينية أو القالب بيبقى بدرجة حرارة الغرفة، فالكراميل بيقفش على طول ما بياخدش وقت. فالخطوة دي لازم تكون بسرعة عشان تقدري توزعي الكراميل زي ما انت عايزة. انا هنزل كده كل الكميه اللي في الطاسه، وزي ما قلت لك لازم يكون بسرعه. وبعدين هوزعه كده، وهنركن بقى الصينيه بتاعتنا على جنبه عشان نشوف الطبقه اللي بعدها. هنا معايا الطبقه بتاعت الكراميل. هنعمل ايه؟ معايا 3 كوبايات من اللبن الحليب، تمام، اللي يكون كامل الدسم، ومعايا كمان كيسين كراميل من الكراميل الجاهز يا جماعه. تمام. هنفضي الحليب كده في حلة، وبعدين نحط فيه الكراميل. ومعايا 3 معالق من اللبن البودر، تقدري تستغني عنهم بس هو لا هيديكي طعم حلو جدا. مش هنحط سكر لان الكراميل فيه سكر، وهنحط كمان معلقة من الفانيليا سايلة بودر الموجودة عندك. وهنرفع الخليط بعد التقليب على النار. مش بنسيبه، بنفضل نحرك فيه كده على النار لغاية ما يتقل معانا ويدينا القوام اللي احنا عايزينه. بيبقى عامل زي البشاميل الخفيف شوية كده. بعدين هسيبه يرتاح بس دقيقتين 3 اول ما اطفي عليه. هسيبه يرتاح دقيقتين 3 يا جماعة، مش اكتر من كده، يعني انتوا شايفين بيطلع دخان اهو. وهجيب مصفى صغيرة وانزل الخليط فوق الكراميل. المصفى ليه؟ عشان اللبن البودر ساعات بيعمل اي تكتلات او اي حاجة، فنتفادى الموضوع ده. فهننزل الخليط على مصفى، هو عندي مش متكتل اهو ولا اي حاجة. هنركن بقى الطبقة بتاعتنا ديت لغاية ما نحضر طبقة الكيك. مش في التلاجة، هنركنها كده على الرخامة وبعدين نشوف طبقة الكيك. هنا معايا كوباية ونص من الدقيق، وهحط عليهم معلقة من البيكنج باودر، هقلب طبعا. وبعدين معايا نص كوباية او 3 معالق من الكاكاو الخام. الكاكاو بقى فاتح غامق
ده براحتك وحسب الكاكاو اللي عندك. وهحط رشة ملح وهقلب. دي المكونات الجافة. طبعا هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف. هقلبهم كويس. بصوا انا نخلة اصلا الدقيق دوت ونخلة الكاكاو، بس هنرجع برضو وندخلهم تاني. معايا بقى هنا بولة هجيب فيها 3 حبات من البيض، البيض دوت كان صغير فعشان كده حطيت 3. لو البيض اللي عندك كبير حطي 2 بس. البيض لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة. حطيت عليهم آه كوباية الا ربع من السكر حسب الرغبة، يعني ممكن تبقى ربع كوباية، نص كوباية، كوباية براحتك. وحطيت كيس من الفانيليا. هدوب شوية كده الخليط. ممكن تعمليه في الخلاط، ممكن تشتغلي بالمضرب الكهربائي براحتك خالص. وهنا جبت كوباية الا ربع من اللبن الحليب. وزي ما بنقول اللبن البيض كل حاجة بنستخدمها لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة، وبأكد كذا مرة. تمام. هقلبه وبعدين هنزل هنا هوت بنص كوباية من الزيت. موضوع ما بياخدش دقايق، بتتحضر معاكي بجد في دقايق يعني، وسهلة جدا، ما بتاخدش اي وقت. وزي ما انتوا شايفين كده هرجع اقلب كده تقليب خفيف. وبعدين هننزل بقى بالمكونات الجافة بتاعتنا اللي احنا قلبناها مع بعض، اللي هي ايه؟ كوباية ونص من الدقيق، ونص كوباية من الكاكاو الخام، ومعلقة من البيكنج باودر، ورشة ملح. وهنا بنخلهم فوق المواد او المكونات السائلة. ولازم ننخل الدقيق بتاعنا والبيكنج باودر والكاكاو، لازم ننخلهم. ببدأ انزل بنص الخليط زي ما انتوا شفتوا كده، وبعد كده ببدأ بقى ايه؟ اني اقلب الخليط بحيث اني اقدر يعني اقلبه كويس ما بقاش فيه اي تكتلات. وزي ما قلت لكم درجة اللون بتاعتها فاتحة غامقة، دوت بيبقى من الكاكاو اللي عندك. انا بستخدم الكاكاو الاسباني الخام اللي هو المر. هنخل بقية الخليط بالشكل دوت، وبرضه هقلب لغاية ما امزج كل المكونات مع بعضها. وبعد ما بقت معايا بالشكل والقوام ده، معايا بقى معلقة خل، ودي اخر حاجة في المكونات اللي معايا. بنزل بيها اخر حاجة زي ما انتوا شايفين، وهقلب تقليب خفيف كده. وبعد كده نبدأ نضيفها على طبقة الكراميل. في الوقت ده الفرن بتاعتي خلاص مولعاها من يجي 5 دقايق كده علشان تحقق معايا درجة 180. يعني ما ينفعش اجهز كل الصينية وبعدين اولع الفرن، لا بنولع الفرن واحنا ايه اما نكون قربنا كده ايه نشطب. ادي الطبقة اللي كانت معايا، طبقة الكراميل اللي بنزل عليها بالطبقة اللي هي بتاعة الكيك بالشكل ده. وزي ما قلت لكم لازم الفرن تكون سخنة ومحققة درجة 180. الفرن شغالة من تحت بس. هندخلها على الرف اللي في النص. لسه في خطوة تانية معايا، والسر اللي هو سر نجاح الكيك اللي هي قدرة قادر دي هيبقى في التسوية. هتشوفوا معايا ايه اللي هنعمله عشان الطبقات بتاعتها ما تتخلطش على بعضها. هنا هنجيب صينية على اساس ان احنا هنعمل يعني حمام مائي. تمام. بس قبل ما هحط الصينية بتاعتي واحط المية، انا هحط فوطة مطبخ. ليه هحط فوطة مطبخ؟ علشان اللي بيخلي قدرة قادر تتخلط على بعضها هو الغليان. يعني لما بتحطيها في الفرن كده الصينية مباشر، في حمام المية بتغلي جامد من تحت، بتروح خلطالك طبقة الكريمة على الكراميل، على كله بيتخلط على بعضه. لا احنا هنحط الصينية عشان تخفف الغليان ده، وما تخليش المكونات تغلي فوق بعضها وما تتخلطش. تمام. بجد بجد جربوها كده مش هتفشل معاكم ابدا ابدا. وهتطلع طبقاتها متسوية. وشفتوا متسوية دي؟ متساوية وزي ما انتوا شفتوا كده كل طبقة لوحدها وشكلها تحفة. بصوا حطيت بقى انا المية السخنة، طبعا لازم تكون المية سخنة. وبعد الصينية بتاعتي كده علشان انا حاطة حاجة تحتيها اللي هي الفوطة، فممكن تكون من حتة عالية من حتة مش عالية. تمام. اهو هزود بقى المية بتاعتي. وانا هنا نسيت احط خل، انتوا طبعا لازم تحطوا خل عشان الصينية ما تغمقش منكم، عشان دي صينية ألمونيا. بس انا هفتكر ان شاء الله لما يبقى الصينية ليها 40 دقيقة في الفرن، وهبدأ اني احط لها الخل. هندخل الصينية بتاعتنا على الرف اللي في النص.
هتقعد معاكي من ساعة لساعة وعشر دقايق. بس انا فتحت عليها بعد 40 دقيقة علشان اختبرها. طبعا مش كل فرن زي التاني. بعد 40 دقيقة فتحت عليها واختبرتها بخلة، لقيتها لسه شوية فسبتها. فهي اخدت معايا زي ما بقول لكم ساعة وعشر دقايق، وبعدين طلعتها على طول من الفرن وسبتها في الصينية اللي فيها حمام المية تبرد بقى براحتها. بعد ما بردت خالص حطيتها في التلاجة. وكده انا كنت شغالة فيها بالليل، وكده احنا تاني يوم طلعتها وحطيتها تاني في حمام مية سخنة دقيقتين بس لحد ما الكيكة اتحركت معايا، وبعدين قلبتها على طبق التقديم وبسم الله ما شاء الله اهي. بصوا انا ما سبتهاش كتير في الحمام المية، خفت بصراحة ان هي تسيح مني، فلسه في طبقة كراميل في الصينية، يلا مش مشكلة. اهي شفتوا بقى موضوع الفوطة بيطلعها معاكم جميلة ازاي؟ جربوها وبإذن الله هتنجح معاكم من اول مرة. هنا بقى بقطع كده معاكم وبنشوفها. شايفين الكيكة متسقسقة كده بالكراميل اللي هو ساح؟ لما بتيجي تروحي قلباها بيروح نازل كل الكراميل السايح ده على طبقة الكيك، بيسقيها كأنك انتي ساقياها حاجة. شايفين؟ ما شاء الله بجد تحفة. بجد تستحق ان انتي تعمليها في الصيف كده لولادك او لضيوفك او لأي حد، يعني تحفة. بصوا الكراميل ناعم وجميل ازاي. ما شاء الله ولا اروع. وشايفين الطبقة عاملة ازاي؟ جربوها بقى وبإذن الله هتعجبكم. وما تنسوش موضوع الفوطة، لان بجد هي عاملة زي السحر. هي حاجة بسيطة خالص، يعني احنا يا دوبك هنحط فوطة، حتة قماشة، اي حاجة عندنا. زي ما قلت لكم هيخفف موضوع الغليان ده، وهيخليها تستوي على الهادي من غير ما تغلي، من غير ما تتحرك المكونات بتاعتها جوه الصينية عشان تطلع معاكم مظبوطة بالشكل ده. جربوها وبقولوا لي في التعليقات، ويا ريت تقولوا لي لو عايزيني اعمل لكم اي وصفات قولوا لي وانا اعملها لكم. وهنا بوريكم الفوطة. يلا بقى بكده نكون انتهى الفيديو بتاعنا النهارده. اشوفكم ان شاء الله على خير في وصفة جديدة. سلام عليكم.